هل تعلم أن حيوان الكنغر يموت إذا شرب الماء؟ هل تعلم أن الفأر ينام لمدة 6 أشهر كاملة ويستيقظ 6 أشهر أيضا، فهو يتواجد في الصيف ويختفي تماما عند دخول الشتاء. هل تعلم أن النسر إذا أصابه المرض فإنه ينتحر؟ هل تعلم أن التمساح لا يستطيع إخراج لسانه من فمه؟ هل تعلم أن عدد فقرات عنق الزرافة نفس عدد فقرات عنق الإنسان؟ هل تعلم أن العقرب إذا اقترب من النار فإنه يموت؟ هل تعلم أن عدد أسنان البعوضة 47 سن، وعدد أسنان الأرنب 28 سن، والفيل 32 سن، وعدد أسنان الجمل 34؟ هل تعلم أن الحيوان الوحيد الذي ليس له صدى صوت هو البط، ولا يعلم العلماء السبب حتى الآن؟